دائما الشركات الذكية تصنع منتجات تكسب بها اكثر عدد ممكن من الزباين بكل الفئات، تستهدف كل الفئات الموجودة بالنادي. شنو يعني؟ مرات اكو لاعبين ما عندهم امكانية انه يشترون كل المنتجات اللي تفيدهم، واكو لاعبين رب العالمين يفضل عليهم يقدرون يجيبون هاي المنتجات. نفس الوقت شركة اوسترافيت البولنديه صنعت لنا هذا المنتج تستهدف الفئة اللي ما عندها امكانية تشتري عدد هائل من المنتجات حتى تستفاد. جابت لنا هذا ال CGT، عبارة عن taurine و glutamine و creatine. باختصار جدا، ال creatine regenerate عام للجسم والعضلات، الجلوتامين استشفاء عضلي كامل وبنفس الوقت يفيد الامعاء مالتنا، والتورين طاقة اثناء التمرين. زين، شوكت اني اخذه هذا المنتج؟ قبل التمرين مالتي ب 15 دقيقة الى 10 دقائق، مكيال واحد على scoop مي وتشرب، وبهاي الحالة راح تستفاد من ثلاث منتجات بمنتج واحد. خليك دائما ويا الشركات الذكيه، ودائما اني اقول لك صحصح وياي وافيدك.